يابا مي صادر من الحدود التركية، يطب الأراضي السورية، ينحر نسوان أبو أيمن الشامي أخو السرسرية. يلا ابوي ابو رسول ابن الشهباء صاعد على المايك، سبع ابن المدينة وياكم على الأوس، ولك جواد راح نيك اختك السوم، اخو الكلب مدري راح نيك اختك الشامية بمعمل التوم. اصعد ولك جواد راح نيك خواتك الشاميات واركبهن على حصان، اخو الكلب مدري راح نيك اختك الشامية وطعمية القروصان. اصعد ولك جواد اخو الجحش يا ابو ايمن الشامي، والله لفضل نطاف اير بخواتك يا اخو المنيوكة. ولك جواد راح نيك اختك الشامية اني بلعي حميماتي، اخو الكلب مدري راح نيك اختك الشامية ويا ميماتي. اصعد ولك جواد ابو ايمن الشامي، والله لنيك عرض عرضك يا اخو القردة. ولك جواد راح نيك اختك اني والسبع، اخو الكلب مدري راح نيك خواتك بزب للضبع. اصعد ولك جواد والله لشنق خواتك براس ايري. ولك اخو الكلب راح نيك اختك الجارية، اخو القحبة مدري راح نيك خواتك الشاميات بقلب الساقية. اصعد ولك جواد اخو المقورني ابو ايمن الشامي، والله لشخلك عدقرات الشام ولك جواد راح نيك اختك الشامية بوزارة الدفاع، اخو الكلب مدري راح نيك اختك انا وخوي البياع. عيرد عرض عرضك اخو 600 منيوكة، ازلف اير بخواتك. يابا مي صادر من الحدود التركية، يطب الأراضي السورية، ينحر نسوان أبو أيمن الشامي أخو السرسرية. يلا ابوي ابو رسول ابن الشهباء صاعد على المايك، سبع ابن المدينة وياكم على الأوس، ولك جواد راح نيك اختك السوم، اخو الكلب مدري راح نيك اختك الشامية بمعمل التوم. اصعد ولك جواد راح نيك خواتك الشاميات واركبهن على حصان، اخو الكلب مدري راح نيك اختك الشامية وطعمية القروصان. اصعد ولك جواد اخو الجحش يا ابو ايمن الشامي، والله لفضل نطاف اير بخواتك يا اخو المنيوكة. ولك جواد راح نيك اختك الشامية اني.